السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا جماعة؟ النهاردة ان شاء الله معانا وصفة جديدة، وان شاء الله هتعجب ولادك وضيوفك جدا جدا. هنعمل مع بعض دونتس الدجاج المقرمش. وصفة حلوة جدا وتغيير في الاكل، هيعجب ولادك. الطريقة سهلة وبسيطة، ونقول بسم الله ونبتدي المقادير. اول حاجة في المقادير هحتاج بطاطساية مسلوقة متوسطة الحجم، معاها بصلة متوسطة وفصين توم كبار او معلقة من التوم المفروم. هفرم الخضار بتاعي اللي هو البصل والثوم والبطاطس، اقطعهم في الكبة بتاعتي زي ما حضراتكم شايفين بالشكل ده، وهفرمهم ناعم. طبعا البطاطساية مسلوقة يا جماعة، يعني مش نية، مسلوقة زي ما حضراتكم شايفين. ابدأ افرمهم دلوقتي زي ما واضح في الفيديو، يعني ناعم وكده بسيط. انا ما بحطهمش مع بعض مع الفراخ علشان يعني يتفرموا كويس. وده يا جماعة ربع كيلو من صدور الفراخ المخلية، اقطعها برضو قطع صغيرة واحطها مع الخضار. وهحط 4 معالق من البقسماط زي ما حضراتكم شايفين. البقسماط ده يا جماعة انا بعمله في البيت من اللب بتاع العيش الفينو، مش برميه. بفرمه في الكبة واحمصه في الفرن شوية عشان بس ما يغيرش لونه، عشان ما يبقاش غامق معايا. واحط معاهم نص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، نص معلقة من التوابل المشكلة، ومعلقة من الملح، ومعاهم بيضة واحدة بس يا جماعة. هفرم كل الكلام ده مع بعضه لغاية ما يعمل لي عجينة طرية، يعني زي ما حضراتكم شايفين، وناعمة جدا. شايفين بقى زي العجينة بالظبط. انا هستخدم كيس حلواني في التشكيل، اللي ما عندهوش كيس حلواني ممكن يستخدم كيس تلاجة عادي جدا. ابدأ احط جزء من الخلطة بتاعتي في الكيس الحلواني بالشكل اللي حضراتكم شايفينه، وبقطع يعني على حسب الحجم اللي انا عايزاه. تقريبا بيبقى بسمك يعني 1 سنتي كده. العجينة جاهزة معايا. اشكل على ورقة زبدة، على كيس بلاستيك، علشان يبقى سهل ان انا احركها على هيئة حلقات بالشكل ده. طبعا التشكيل سهل جدا يا جماعة زي ما انتم شايفين، موضوع بسيط خالص خالص. نعمل الكمية بتاعتنا وندخله الفريزر لغاية ما يجمد. مش هقولك قد ايه، لغاية ما يجمد زي ما هتشوفوا معايا في الفيديو. هعمل دلوقتي الصوص. انا هحتاج 4 مثلثات من الجبنة. الجبنة يا ريت تكون بره التلاجة شوية عشان تبقى طرية أثناء الخلط، أو ممكن ندخلها الميكروويف 10 ثواني ولا حاجة. وبعد كده نخلطها مع بعض ونحط عليها معلقتين من المايونيز و3 معالق من الزبادي، ومعلقة من الثوم المفروم. ونحط بقى شوية من التوابل المشكلة وشوية من الكمون، يعني تقريبا ربع معلقة، ونص معلقة من الملح. اخلط كل الكلام ده مع بعضه لغاية ما ينعم جدا جدا يا جماعة. لازم ما يكونش فيه عندي تكتلات للجبنة. اذا ما قدرتيش تعمليه بالسباتيلا اعمليه بالهاند بلندر اذا موجود عندك. وبعد كده بحط معلقتين من الزيت، اقلبه تقليبة كويسة. واذا حسيت ان الصوص بتاعي تقيل ممكن احط شوية من المية لغاية ما اوصل للقوام اللي انا بحبه. كل واحد على حسب يعني ذوقه واللي بيحبه ويفضله. اجي دلوقتي للتغطية. انا هحتاج كوباية من الدقيق، هحط معاهم معلقتين كبار من النشا، وشوية من الملح تقريبا نص معلقة، ونص معلقة من التوابل المشكلة، واقلبها كويس جدا. هحتاج كمان للتغطية 2 بيضة
نضربهم كويس يا جماعة، ونحط عليهم رشة من الفلفل الأسود ورشة من الملح. كمان هحتاج البقسماط اللي احنا أخدنا منه في البداية، ده هستخدمه برضو في التغطية. دلوقتي يا جماعة ادي حلقات الفراخ بتاعتنا بعد ما جمدت، شايفين جمدت ازاي؟ ولازم وانا بغطي الحلقات بتاعتي اكون سريعة، واذا حسيت ان هي بدأت تطرى هدخلها الفريزر تاني لغاية ما تجمد، عشان يبقى سهل عليا ان انا احركها واقليها. يعني يفضل ان انتي وانتي بتغطي، اذا غطيتي كمية ولسه قدامك كمية كبيرة لسه ما اتغطيتش، حطيها في الفريزر لغاية ما تكملي بقية الكمية بتاعتك. نغطي الاول زي ما شفنا بالدقيق، وبعد كده بالبيض، وفي الاخر بالبقسماط. الموضوع ده سهل جدا، وطبعا احنا عارفينه في معظم الحاجات البانيه اللي بنعملها. دلوقتي الزيت نغلي، ادي الكمية كلها. طبعا ما شاء الله عاملة كمية حلوة جدا بالنسبة لربع كيلو صدور فراخ، دي كمية خطيرة جدا، وطبق حلو جدا ممكن يتحط في العزومات للولاد، يعني حاجة خطيرة جدا ان شاء الله، واقتصادية وموفرة. طبعا احنا هنقلي يكون الزيت سخن، بس مش سخن قوي يعني ما هوش حامي، يكون سخن درجة حرارته متوسطة. وبعد ما بنزل حلقات الفراخ فيه بهدي النار شوية واسيبها بقى تستوي لغاية ما تاخد اللون البني الخطير بتاع المقليات بتاعنا. زي ما حضراتكم شايفين كده بقلبها كل شوية، بس مش بقلب على طول اول ما تنزل، لازم اسيبها لما الفراخ تجمد وتاخد شكلها تمام. دلوقتي شكلها تمام وخدت سواها مظبوط، ابدأ اطلعها على مناديل مطبخ واصفيها كويس من الزيت. ويا جماعة هي ما بتشربش زيت خالص نهائي، نهائي ما بتشربش زيت، وهتشوفوا لو جربتوا. ادي الطبق بتاعنا وادي الكمية بتاعتنا، ده ربع كيلو من صدور الفراخ. طبق جميل وخطير واقتصادي، وهيعجب كل اللي هيدوق. شايفين من جوه عاملة ازاي؟ خطيرة خطيرة خطيرة. صدقوني هتعجبكم الوصفة دي جدا، وهتعجب اي حد يدوقها. طبعا الصوص بتاعنا بقى ما يتوصاش، صوص ملوكي، حاجة حلوة جدا جدا. جربوها وقولوا لي ايه رأيكم. مستنية تعليقاتكم، ومستنية يعني تطبيق الوصفة دي بالذات، لان هي بصراحة عجبتني جدا جدا، وعجبت ولادي جدا جدا. ويا رب ان شاء الله وصفتنا النهاردة تعجبكم، ونتقابل مع بعض ان شاء الله في وصفات جديدة. وما تنسوناش يا جماعة من لايك والشير والاشتراك في القناة اذا كنتوا اول مرة تشوفونا، ومحتاجين دعمكم عشان المعلومات اللي موجودة توصل لأكبر عدد من الناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.